يا الله مؤمن توتك غرغاري حياة كريمة جرين غاري هدى خيري فريماني جربت لما جرتنوندا بغزين غرغاري شوفتي تقودان ولكودي إسلاماني الحمد لله كان غرغاري كان أمريكا إسجاري بارك الله لكم في الدين جلب الآخرات والغرغارو أواتا ديغمي ديبي سجارو إسنا غرغارو ربيني من ركتا للتارق الباتو كيرو هندقم مجونجراتو سني فتاتو يا إخواني جراركون دنيا بامياتاني كنغم مجو كبو جريني ثاني آرقل في يلماني الله يا رحماني نور قيس بلدي حياتي